اودك ايش جاي يسوي؟ قاعد العب. شنو تلعب ويا من؟ ويا مريم. يا مريم ولك هاي، انت عارف اخوتك وتلعب ويا مريم؟ ولك هاي مريم عندها اخوات ساكات؟ جيب الجهاز جيب، يلعب ويا مريم شنو؟ رغم عني. مشي مبدل اليوم سابح عنده هدوم العيد. مريم شنو هاي اللعبة سابينا بيها؟ انا ادعى مريم. اهلا وسهلا شربت. اطفئ النور وارفع صوت. بدت السوالف في الطائحة. احد هنا؟ فقط للكبار فوق 9 سنوات، وليش عمره 22 سنة، شنو 9 سنوات؟ قبل يا وانا هذا قاعد كان بصف ابن اخوي. ما هو اسمك؟ جاسم الكبسولة. حلو. اهلا بك، لم استطع العودة الى المنزل. يا سودة بوشي تايه بنت تايه. okay. هل تودي ارشادي؟ يعني شلون ارشدها هاي؟ يلا okay نعم. ابحث معي عن منزل قد كان قريبا من هنا. هاي بالقواعد ماخذينه. خوش ادور وياك. ولكن عندما حل الليل لم اعد ارى شيئا. سودة بشر راح اجيب لك light على الشحن وياك. okay. ماذا تظن اين يوجد؟ انت زين بيتكم طابو وزراعي، وين يعني موجود؟ شنو هو؟ استغفر الله. يلا وياك في الاتجاه الاخر. اود ان اسالك سؤالا ونحن في الطريق. يا يوم هو هاي سوالف حليبة، انا احب واحد يسالني بالطريق. اخ هسه مال شنو؟ مال بطل بيبسي وكيكتين سودا مربع وشي سحب واسولف وياك بالطريق. okay. هل شاهدت جميع الفيديوهات المنشورة عني؟ لا بشوف الصور ايش لابسه بدي يموت. اويلي يا الله. هل تعتقد انهم اكتشفوا سري؟ لا اعتقد، انا مين اعرف اسرارك. سوف اريك شيء مختلف. راويني انا احب اشوفه والله. اطرح هذا ايه كملي. هل جاسم كبسولة هو اسمك الحقيقي او تريد تغيره؟ ليش يا هو على حربة قدامك؟ جاسم كبسولة والله ما كذبان. نعم هو. قد اخبرت والدي عنك وهم متحمسين لرؤيتك. يا بنت الكلب قالت له ما هو ابوها علي. جنس ورا حط الوجهان. يابا هي مبسوط مبسوطان. تفضل معي حتى نذهب سوية. ايه من زمان ما حد قال لي تعالي مشينا سوية. okay. لماذا ارى في عينك الخوف؟ انا خايف؟ لا لم اخاف. قد سمعت ان نهاية العالم قريبة جدا. صحيح انا سمعت هذا خبر ناشر بالفيسبوك انه اكو كوكب راح يرتمد بالكوكب مالتنا يرتبط، يعني واحد طق الثاني، وابن خالي توه باني الحوش وراح هسه راح يدق على راسه لان طق الكوكب راح يتفلش الحوش من جديد. سمعت. لماذا لم تدخل الغرفة؟ يا بنت المستهتر. احب هاي السوالف بس عيب ولك. يلا ما يخالف نطب نشوف شكو ماكو. انت الان مسجون في هذه الغرفة. وش هاي براني يا غرفة. خوش شو يعني محبوس محبوس. يلا وياك ما طلع وياك ما اخاف. لن تخرج حتى اعود لك بعد قليل. ليش سبيستون انتي؟ استغفر الله يا ربي. يلا راح اتانيك. لا تصدر اي صوت. هذا ساكت شنو سالفة ده ولا ولد؟ مريم يا جاسم كبسولة قد عدت. اهلا وسهلا بيك، انا متانيك. ماذا تريد ان تسمع؟ اولي اريد اسمع اغنية ببالي انا قلت اياها هي. مريم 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 مريم. تاكسي اللي جاي من الحمام عليه خميسه من قدام. يا خوش اغنية هاي. انتظر الجزء الثاني حتى والله انا على ابوكم يا ابوي لعبه. شنو هالطيحانه حظ هاي؟ ما تقدر شنو الطيحانه حظ هاي؟ ها ولا يلا اذا ابوي ما يعطيني جواز. بدك اسمع اذا اشوفك تلعب بهاي اللعبة بعد اموتك. هاي مريم طيح حظها. حسين ابن جيراننا هذا خوش يلعب، روح العب وياه. ماشي؟ يلا قوم يلا مريم. تاكسي اللي جاي من الحمام عليه خميسه من قدام. تاكسي اللي جاي.